بسم الله الرحمن الرحيم. في حاجة مهمة قوي بين موقع علي بابا وموقع علي اكسبريس. الحاجة دي مش يمكن الكل خد باله منها، بس انا اوريكم كده هلقي نظرة معاكم كده عشان تاخدوا بالكم. تعالوا نمسك موقع علي بابا الاول ونتكلم عليه ونبص على حاجة مهمة. الموقع ده كل شغله عبارة عن ايه؟ شغل عبارة عن جملة وحاجات زي كده، بيتعامل مع موردين، بيتعامل بالقطع مش بالقطعة الواحدة. ادنى كمية هنا مثلا 1000 قطعة، هنا ادنى كمية مثلا تاخد زوج معين مثلا من المنتج بتاعه. المروحه اقل حاجه 2 عشان تبدا طبعا تبدا تشتغل وتظبط نفسك تمام وتبيع. لكن طبعا لما تيجي تشتري هتلاقي مفاجاه مش حلوه. ايه هي؟ انك لما تيجي تاخد منتج زي ده مثلا تلاقي مثلا سعره كويس، هتيجي تبص مثلا هتيجي تدخل في المنتج هيقول لك يعني هو ثمنه كذا، هتقول له ده كويس جدا. لكن هتيجي تبص بقى على الشحن يا حلو هتلاقي الشحن غالي جدا. ليه؟ مروحه زي دي هتيجي تبص هنا هتلاقي هنا سعرها قد كذا. طب تعالى بص الشحن بتاعها بكام، هتلاقي الشحن بتاعها غالي جدا. يبقى انت هنا بتتاذي. يعني فاهم الحته دي ازاي؟ انت هنا بتتاذي لان انت هتدفع ثمن الشحن ممكن قد المروحه مره ولا مرتين او حاجه زي كده. لا احنا مش عايزين الكلام ده، احنا عايزين يكون عندنا وعي احسن من كده. طب نعمل الكلام ده ازاي؟ الكلام ده بسيط خالص. احنا لازم ناخد منتجات كتير تمام، او نعمل حاجه تانية ناخد كميه عاليه. ليه؟ لان هو بيجي مثلا حاجه زي هنا يقول لك مثلا اقل حاجه تاخدها مثلا هنا 10 مجموعات. طب ماشي، طب بالنسبه لهنا اقل حاجه تاخدها مثلا 500، اقل حاجه تاخدها 300 قطعه. طب ماشي هاخد اقل 300 قطعه. هو في اكتر من كده؟ قال لك في اكتر من كده. ده انت لو خدت كميه اعلى من كده، خدت 500 ولا 600 هتلاقي الموضوع مختلف تماما معاك. دي انت بتحطها بتعمل لك اضاءه، في حاجات كده بتتباع. ايه الحاجات دي؟ ودي على فكره حاجات ليها اكتر مبيعا بالنسبه للموقع زي علي بابا. تمام. عايز اوريكم كمان حاجه مهمه جدا في الموضوع ده، هو ان انتوا وانتوا بتشتروا خلي بالكم من حاجه اسمها الاكثر مبيعا. الاكثر مبيعا دي مهمه جدا. دي مثلا ممكن تكون اكثر مبيعا، يبقى انت هنا لازم تاخد بالك يا صاحبي من الموضوع ده، من كلمه الاكثر مبيعا. مهم قوي الموضوع ده. يبقى انت هنا وانت بتشتري بتبص للنقطه دي، حاجه من الاثنين، يا الاكثر مبيعا تمام عشان تاخد منه كميات وتقدر ربنا يرزقك فيها. لان بيقول لك مثلا في حاجه زي كده في الشنط دي اقل حاجه مثلا 100 قطعه. هتقول له طب ماشي انا هاخد 1000، هيقول لك لا طيب ماشي انا هحسبها لك هنا مثلا ب 38 سنت مثلا، لا هحسبها لك ب 30 سنت. هتقول له انا هاخد 10000، هيقول لك انا هحسبها لك هنا ب 25 سنت، ب 28 سنت. هتلاقي الموضوع بينزل. لما تيجي تبيع هتعرف تبيع صح. هيجيب لك هنا الموردين، وبيجيب لك هنا الناس اللي بتورد الحاجه، وبتجيب لك هنا الناس اللي هي ممكن تديك كميات كويسه جدا، وممكن تتفاوض معاهم على السعر، وممكن الكلام ده. في حاجات كبيره وضخمه يقول لك لا لازم اقل حاجه فيها قطعه مثلا. يعني حاجات ممكن يقول لك فيها مثلا لا اقل حاجه فيها قطعتين. دي انت وظروفك مع الموضوع. عكس الكلام ده كله مين؟ حاجه زي علي اكسبريس. بندخل علي اكسبريس اللي هو معمول من فتره مش كبيره قوي، والاثنين موقع صيني على فكره. بنيجي نقول له ايه؟ نقول له طب انا عايز كده يا استاذ علي اكسبريس تعمل لنا ايه؟ عايزك تقول لي انا ممكن اشتري كميه قد ايه؟ يقول لك انا ما عنديش كميات، ده انا عندي هنا حاجات فرداني. ممكن تاخد هنا ما قالكش هنا اشتري قطعه بكام و10 بكام، لان ما فيش حاجه اسمها الكلام ده. هنا بتاخد القطعه اللي تعجبك، الحاجه اللي انت عايزها. انت عايز ايه؟ بتبدا بقى تتفرج هنا على الحاجه اللي انت عايزها، وتبدا تظبط نفسك، وتبدا تشوف هتشتري ازاي. وزي ما قلت لك يا صاحبي، انت ممكن يحصل لك مشكله غريبه جدا، انك ممكن تجيب حاجه مثلا ب 200 جنيه مثلا مصري ولا حاجه، او مثلا ب 10 دولار، تيجي تشحنها تلاقي بتشحن ب 12 وب 15 دولار والكلام ده كله. ودي مشكله كبيره. عشان كده لازم تبص تشوف ايه الحاجات اللي انت عايزها، لانك لما تيجي تبص على الحاجات اللي عايزها هتبص تلاقي الشحن نزل من 12 ل 5 ل 4، هتلاقي الشحن قل جدا، مقابل ان انت خدت شويه حاجات انت محتاجها. ممكن تكون حاجات متنوعه مش من نفس الموضوع. عشان كده بقول لك الكميات هنا بتفرق، سواء كانت في الموقع ده او في الموقع ده. اتنين موقع صيني، الاتنين بيبيعوا تمام. ده بيبيع فرداني وده بيبيع بالجمله، والاثنين عندهم منتجات كويسه جدا جدا وبنفسه مستوى عالي جدا. دول عكس امازون، لان امازون شركه شحن، لكن دول مش شركات دي شركات بتبيع وكمان شحن. امازون عندها بيع دلوقتي وعندها بيع من زمان، بس البيع اللي عندها مش زي علي بابا بصراحه. علي بابا برضو شغله احسن لانه متخصص في موضوع الكميات والكلام ده كله. انا عرضت لكم الاثنين، تقدروا تشوفوا اللي انت عايزينه من هنا او تشوفوا اللي انت عايزينه من هنا، وان شاء الله ربنا يوفقكم. لو اي حد ليه اي سؤال ممكن تسيبه لنا ان شاء الله في تعليقات وارد عليه. شكرا لكم وربنا يوفقكم.